الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويطيب لي أيها الإخوة والأخوات في بداية هذا اللقاء أن أحدثكم بحديث حبيبكم صلى الله عليه وسلم حينما قال: للصائم فرحتان يفرحهما فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. إن الفرحة التي تكون للصائم عند فطره حينما تمد الموائد ثم تبتل العروق ثم يأكل ويشرب وينكح ثم هو يتلذذ بما أباح الله عز وجل، هذه فرحة جعلها الله عز وجل للصائم فرحة طبيعية يحتاجها كل إنسان، وقد علم الله عز وجل ضعف هذا الإنسان وحاجته لمثل هذه الأمور، فشرع الله له أن يفرح، وينبغي للمؤمن أن يفرح وأن يسعد وأن يدخل السرور إلى قلبه بهذا الصيام. معنى هذا الأمر أن رمضان شهر فرحة، وأن رمضان ينبغي أن تدخل الفرحة إلى بيوتنا، والفرحة العظمى حينما يلقى ربه تبارك وتعالى هذا الصائم بصيامه، فيدخله الله عز وجل من باب الريان حينما يدخل منه الصائمون، فإذا دخلوا أوصد فلا يدخله أحد بعدهم. ثم بعد ذلك نجد أنه كما قال ابن عيينة عليه رحمة الله أن الله عز وجل يجعل ثواب الصيام لا يأخذه الغرماء في المظالم. الله أكبر! إن ثواب الصيام لا يأخذه الغرماء في المظالم، بل يدخره الله عنده للصائم حتى يدخله به الجنة. فأسأل الله أن تعيش بيوتنا فرحة، ينبغي أن تدخل هذه الفرحة إلى بيوتنا، أن نعيش الفرحة فرحة رمضان، أن تغمر بيوتنا الفرحة من جديد، أن تعود الابتسامة إلى بيوتنا، الكلمة الطيبة. إذا كان للقدم أثرا تبقيه في الأرض فإن للسان أثرا يكون في القلب أعظم من أثر هذه الأرض. لذلك الكلمة الطيبة كم تردع من المصائب، كم تردع من المشاكل، تلم الشمل، تعالج قضايا كثيرة في هذه الأسرة. فينبغي لرب الأسرة وللإخوان والأخوات أن يعيدوا الفرحة في بيوتهم في رمضان. تصلي هذه الأم صائمة مجهدة ثم تنطلق بعد ذلك إلى المطبخ في حرارة الجو وحرارة الفرن وحرارة المطبخ، تفكر بمنظر المائدة حينما يمد بعد أذان المغرب: فلان يحب كذا وفلان يحب كذا وفلانة تحب كذا، وهي تشعر بفرح غامر يغمر قلبها حينما تنظر وتنتظر تلك اللحظات بعد أذان المغرب لتنظر إلى الوجوه وهي راضية بما قدم. ما أجمل أن تقال كلمة طيبة في مثل هذا المكان، أن يثنى على الوالدة، على الأخت التي قدمت وبذلت في مثل هذا الموطن هذا الجهد العظيم. فينبغي أن تعيش البيوت مرة أخرى الفرحة، فرحة رمضان، وأن تعيش البركة التي من حرمها فقد حرم شيئا كثيرا. البركة هي جند من جند الله الخفي يرسلها لمن يشاء من عباده، فإذا حلت في المال البركة أكثرت، وإذا حلت في الولد أصلحت، وإذا حلت في الجسد قوت، وإذا حلت في الوقت عمرت، وإذا حلت في القلب أسعدت. أسأل الله العلي العظيم أن يسعد قلوبنا أجمعين، وأن يمتعنا بلذة رمضان، وأسأله أن يديم الفرحة في بيوت المسلمين. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشعل همما نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا، في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.